السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم في مطبخ لولو. ويا رب تكونوا في احسن حال. النهارده هعمل لكم احلى واسهل واطعم فطاير ما تاخدش منك 5 دقايق بدون خميره ولا فرن، وحاجه كده فوق الخيال. تنفع في الفطار او في العشاء او في اي خروجه معاكي، حاجه كده وهم. يلا بقى نسمي الله ونصلي على الرسول ونشوف المكونات بتاعتنا. يلا بينا. معايا كوبايه من الحليب، مش سخنه ولا هي بارده، هي بحراره الغرفه. هننزل بها في بوله كده. ومعانا معلقة كبيرة من البيكنج باودر، عليها نص معلقة صغيرة من الملح، ونقلب كويس جدا. احنا اول ما نحط البيكنج باودر على اللبن هيعمل فوران كده، لازم نقلبه كويس جدا عشان البيكنج باودر. هننزل كوباية من الدقيق. انا نزلت بكوبايتين ورا بعض ونخلتهم زي ما انتوا شايفين كده. اي دقيق عندك متعدد الاستخدامات. نزلت هنا بكوباية التانية اهيت ونخلتها. وبلاش يا جماعة ننزل بالدقيق مرة واحدة. هبدأ هنا اقلبها. هنا حسيت ان العجينة بتاعتي محتاجة كمان كوباية من الدقيق، هنزل بكوباية التالتة. نزلت بكوباية التالتة اهي، هندخلها برضو. واحاول ان انا الم العجينة كده بايدي. هعجنها كويس جدا. هي كده خدت مني 3 كوبايات من الدقيق بس، لغاية ما عملت معايا كده عجينة ناعمة. وبعد ما كونت عجينة، انا نزلت بقى بمعلقة من الزيت عشان تدي لمعة كده للعجينة. خدت العجينة بتاعتي وحاولت ان انا الفها رول كده واقطعها ل10 قطع. انا حباها القطعة بتاعتي تكون كبيرة، انت لو عايزاها صغيرة قطعي القطعة دي قطعتين. انا عملت هنا 10 قطع. ممكن تخليها 20 قطعة لو ايه قسمتها 2. واحاول انا اخد العجينة بتاعتي كده اكورها الى كور لغاية ما اخلص الكمية كده اللي قدامي. واحاول ان انا اغطيها بس عشان الوش بتاعها ما ينشفش، واجيب رشه من الدقيق كده واحاول ان انا ابططها دايره. اجيب النشابه بتاعتي واحاول ان انا اعملها دايره كده بالنشابه. وده الرفع اللي احنا عايزينه، رفع يعني رفيع جدا. الحشوه بتاعتنا اي حشوه عندك. انا حطيت هنا جبنه فيتا على جبنه ميكس. وعلشان اللي انا اقفل الجنبين، انا جبت بيضه وحاولت ان انا امسحها كده مسحه خفيفه، واحاول ان انا اضغط عليها كويس جدا عشان اقفلها عشان ما تفتحش مني في الزيت. واحاول ان انا اعمل الشكل ده، اجيب من بره لجوه كده. بتدي شكل كويس جدا وعشان كمان ما تفتحش معايا في الزيت. فطاير خفيفه جدا وجميله جدا. يا ريت تجربوها وتدعولي. ودي الشكل النهائي بعد ما خلصت الكميه اللي معايا. يلا بقى نجيب حلة كده على النار ونشوف هنقليها مع بعض. جبت حلة كده على النار ومليتها زيت، ويعني سخنت الزيت كويس جدا وهي على حرارة متوسطة. واحاول ان انا مكترش في الحلة بتاعتي علشان اعرف اقلبها وتستوي معايا برضو كويس. هي ما بتاخدش وقت خالص على النار، هي بتستوي وتحمر من اقل من الدقيقة. خلي بالك عشان ما تتلهفش منك. وده شكلها بعد ما اتحمرت، ما شاء الله تحفة تحفة. جميلة جدا زي ما انتوا شايفين. تعالى نفتح واحدة مع بعض كده. ما شاء الله الجبنة مطة فيها وبظة جامد. ما شاء الله اللهم بارك. ولو اول مرة بتشوفيني ما تنسيش الاشتراك وتفعيل الجرس عشان اوصل لكم كل جديد.